لو عايز تتكلم انجلش بشكل احترافي جدا وبسرعه جدا زي الاجانب، تابع معايا في الفيديو دوت. هقول لك على 5 ستيبس تقدر من خلالهم تتعلم وتتكلم انجلش بسرعه جدا، وتتعلم وتعرف حاجات كتير وتساوند مور لايك ا نيتيف. طبعا السؤال ده كان بيجي لي كتير جدا، ناس كتير كانت بتسالني ازاي انا مثلا اقدر احسن الاكسنت بتاعتي، ازاي ان انا اقدر اتعلم، ازاي يبقى عندي بريتش انجلش او امريكان انجلش. فمن خلال الفيديو ده تقدر تتعلم الستبس اللي انت من خلالها تقدر تتكلم زي الاجانب في وقت قصير جدا. تابع معايا في الفيديو ويلا بينا. Step number 1 is to watch movies. طبعا ناس كتير من لما بتيجي تتفرج مثلا على افلام او مسلسلات، ناس مثلا ما ممكن طبيعي جدا وارد ان انت تقابل كلمه او ايديوم او phrasal verb او اي حاجه مثلا ممكن تقابلها في الفيلم دوت انت مش عارف معناها. فمش الطبيعي ان انت لما تقابل الحاجه ديت ان انت تعديها او تسيبها، ما ينفعش. المفروض ان انت تعمل ايه؟ ان انت توقف وتعرف معنى الكلام ده ايه، او مثلا الايديوم ده هستخدمه امتى او هستخدمه ازاي او هقوله في انه سيتويشن بالظبط. فلازم تتعلم الحته دي. طيب هتعمل ده ازاي؟ اي فيلم او اي مسلسل هتشوفه لازم تحط فيه 2 subtitles، الارابيك subtitle والانجلش subtitle. طيب وانت بتتفرج انت بتبص على الانجلش subtitle وبتسمع الكلام اللي بيتقال. فبيقابلك مثلا ايديوم انت مش عارف معناه، كلمه انت مش عارف معناها، انت طبعا بتقرا الانجلش سبتايتل، بتشوف مثلا معناها من الارابيك سبتايتل اللي انت حاططها اوريدي. او لو انت مش عايز مثلا تحط ارابيك سبتايتل وعايز تخليها مثلا انجلش سبتايتل فقط، بتبدا تاخد مثلا سكرين شوت للحاجه اللي انت مش فاهمها او وتكتبها، وتبدا مثلا تعمل عليها سيرش على النت، مثلا كامبريدج ديكشنري مثلا، تشوف البرونانسيشن بتاعها بيتقال ازاي، تشوف مثلا الكلمه دي او الايديوم ده مستخدم في انهي سيتويشن بالظبط، وتبدا تكتبه عندك علشان انت تقدر تستخدمه بعدين. Step number 2, don't ever memorize vocabularies. don't. طيب انت المفروض ما تحفظش كلمات. ليه ما ينفعش تحفظ كلمات؟ لان ده بيبقى اسلوب اكاديمي اكتر. انت مثلا يجيلك مثلا vocabularies تقعد تحفظها وخلاص، ده غلط. ما ينفعش تحفظ vocabularies اطلاقا. طيب انت المفروض تعمل ايه؟ الكلمات الغريبه او الجديده اللي انت بتقابلها، مثلا انت بتشوف مثلا حاجات مثلا في حياتك، برضو في فيديوز مثلا او في افلام، او مثلا في اي مثلا انترفيو مثلا بتشوفه على النت او في اي حته، قالك مثلا كلمات جديده، بتبدا تكتب الكلمات دي عندك، تحطها مثلا في حاجه ليك اكسس ليها دايما، يعني حاجه انت تقدر توصل لها دايما، زي مثلا تكتبها مثلا في نوت عندك على الموبايل او اي حاجه، وتبدا ان انت تستخدم الكلمات دي. لازم تستخدمها في الحياه العامه عامه، تستخدمها مع الناس. لو انت بتتكلم مثلا مع حد، بتروح كورس مثلا، اي انجلش كونفرسيشن تدخل فيها لازم تستخدم الكلمات دي. ده بيعمل عندك حاجه اسمها ان انت يعني subconsciously بتبدا ان انت تحفظ الكلمات دي من غير ما تبذل مجهود في حفظها اطلاقا. Step number 3 is listening to music. طبعا لما انت بتسمع اغاني، ما ينفعش ان انت مثلا تسمع مثلا اغنيه وانت مش عارف معناها، او مثلا انت عجبك مثلا الاغنيه او الميوزك مثلا بتاعت الاغنيه، بس انت الليركس ذات نفسها يعني انت مش اوير بيها، مش عارف معناها ايه. ففي الحاله ديت انت المفروض ان انت تجيب الليركس وتسمع وانت بتشوف اللي بيتقال بالظبط. طبعا في حاجات ممكن تلاقي مثلا حاجات هو عشان يميت الريذم، فمثلا ممكن مثلا يمس بروناونس حاجه او يحط مثلا حاجه مكان حاجه. دي بتبقى حالات نادره بتحصل في بعض الاغاني، ولكن انت المفروض في المجمل يعني في المطلق ان انت تبقى عارف معنى الليركس اللي في الاغنيه ايه، وتحاول ان انت تكرر، يعني تحاول ان انت تكرر الاغنيه مره واثنين وثلاثه، ممكن اغنيه واحده او اغنيتين يخلوك تظبط الاكسنت بتاعتك دي تماما جدا جدا جدا، ان انت تبقى كويس جدا من خلال اغنيه واحده. لو انت مثلا بتحب تسمع اغاني، ممكن الاغاني دي فعلا تظبط لك البرونانسيشن بتاعك والاكسنت بتاعتك تروح في ليفل تاني مختلف. Step number 4 is to watch videos on YouTube. ان انت تشوف فيديوهات على اليوتيوب، انت مثلا interested بالبريتش انجلش فرضا. طيب البريتش انجلش انت مثلا محتاج تتعلم مثلا الرولز بتاعت الاكسنت، محتاج مثلا تتعلم ازاي مثلا تستخدم الكلمه دي، امتى مثلا تقول الايديوم دوت، الرولز بتاعت البريتش انجلش بشكل عام لازم تتعلمها ازاي. لازم تشوف فيديوز مثلا يوتيوب، مثلا تتابعنا مثلا، احنا مثلا انا accent coach pronunciation teacher،
ممكن عندك مثلا بريتش انجلش، فتتابع مثلا معانا البريتش انجلش وتحاول تكرر الحاجات اللي انت بتستخدمها وبتعرف. يعني انت مثلا عرفت النهارده حاجه جديده، لازم تبدا ان انت تستخدمها وتكررها كتير علشان تقدر ان انت تظبط عندك حته الاكسنت. طب انت عندك مثلا مشكله في البرونانسيشن، في حاجه مثلا انت مش عارف مثلا تنطقها صح، لازم برضو تشوف لها فيديوز على اليوتيوب، من خلالها هتقدر ان انت بالفعل عرفت البرونانسيشن بتاع الكلمه ديت، عرفت الكلمه دي بتتقال ازاي، خلاص انا حفظتها كده، ابدا استخدمها على وضعها دوت. Step number 5 and the last one is to take English courses and to utilize what you learn. ان انت تستخدم اللي انت اتعلمته، ده اول طريقك ان انت فعلا تقدر تتكلم بسرعه وتتحسن بشكل سريع جدا. يعني تخيل مثلا انت سافرت في بلد هم مثلا بيتكلموا لغه غير اللغه اللي انت بتتكلمها، تمام، وانت مطلوب منك ان انت لازم تتكلم اللغه دي ضروري، لازم، لان انت مش هتعرف تعيش في بلد من غير اللغه دي. من كتر ما انت بتتعامل مع الناس وبتتحط في سيتويشنز مع الناس اللي انت بتتعامل معاهم في البلد ديت، هتلاقي نفسك كده subconsciously بتتعلم اللغه بتاعتهم. دي الفكره كلها من ان انت تبدا تيوتيلايز. طيب كلمات، انت مش هتحفظ الكلمات، انت هتبدا تكتبها وتستخدمها، فانت كده بدات تستخدم، فانت بدات بشكل سبكونشسلي تتعلم، تعرف معاني الكلمات. الايديومز نفس الفكره، phrasal verbs نفس الفكره. طيب انت هتبدا ازاي بقى تستخدم الكلام ده؟ ممكن مثلا تعمل داونلود لابلكيشنز عندك على الموبايل، ممكن مثلا من خلالها ان انت تتكلم مع اجانب، تاخد مثلا انجلش كورسز، مثلا تروح مثلا مكان بيديك مثلا انجلش كورسز، تبدا تاخد مثلا conversations هناك. عايز مثلا interested مثلا بالاونلاين كورسز، مثلا بنعمل British pronunciation courses and accent training. لو انت حابب تجوين في مثلا اماكن كتير كويسه ممكن تعلمك، فالحاجات ديت انت هتقدر تستخدم فيها اللي انت بتتعلمه، وبالتالي الليفل بتاعك في الانجليش هيوصل لمستوى بعيد جدا. ولو انت عجبك الفيديو make sure to share it with your friends, and of course to subscribe to our channel, because we will be uploading really lots of useful stuff in the future about the British English if you are quite interested in the British English. And if you would like to take any kind of accent training, or if you would like to sort your British English out, make sure to text me here on Instagram, which I'm going to leave under this video, and I'm just going to send you all the details about the British pronunciation course. And thank you guys for your time. Cheers.